سيدي الافاضل. اذا احبائنا الاوفياء، يا مساء العطرشاء و Happy Valentine's عليكم جميعا، وكل سنة وانتم طيبين، وربنا ما يحرمنا منكم ولا يحرمكم منا. واهلا وسهلا بكم على متن صاروخ السعادة. نستقبل مع رجلا من عز الرجال واجدع خلق الله، والكلمة المسموعة والرايه المرفوعة. هو النهارده الفالنتينو الحبيب اللي بيحب اصحابه وزمايله، واللي يحب زميله ربنا يديله. الينا واليكم معالي القيصر، ال first one number one، الباتشينو العرب، لطفي العبدلي. القوات تتقدم. مرحبا بكم في عبدالله، مرحبا بكم في عبدالله، مرحبا بكم في عبدالله Show Time. مرحبا بكم اليوم في السان فالونتان، عيد الحب. ان شاء الله هذاك علاش تشوفوا في الاستوديو مبدل الكل ونوار وفي الروج وقلوب والدنيا. نحب نشكر سيريمونيا اللي عملت لنا الديكور هذايا. Je remercie الناس اللي قاعدة تتفرج فيا. نحب ساعة نقول مبروك مبروك و je remercie خاطر l'équipe والناس اللي تخدم معايا تولي علاقة نتاع صحبه، علاقة نتاع اخوه. l'équipe الناس اللي قعدوا هنا اليوم عيد حب وما مشاوش لديارهم، زاد اهو قامنا لاباس. اهو كان شفتوا الجمعة اللي فاتت مريض، سالت عليه الاولاد صحابه قالوا لي توفى. بالرسمي لو سالتهم قالوا لي توفى. سامح انا قريت عليك 3 فاتحات معناها. انتوا اللي كان فرحانين اللي عاود قمت لنا حي. عندي خبر مهم جدا. الكرهبه اليونداي الايفا الليلة تدخل الليلة معناها اخر اجل باش تبعثوا ال SMS نتاعكم ليلة نص الليل، اخر اجل. donc اللي باش يبعثوا اليوم الاخرانيين حتى نص الليل، ينجم اي واحد منكم اليوم يروح بها هو ويجي الجمعة الجاية نكلموه بالعدل المنفذ من هنا، والجمعة اللي من بعدها ولا جمعتين اخرين ينجم يجي يهز الكرهبه ذي. مبروك عليه. donc ابعث حرف A 85 899. عندي خبر تحفون زاده كان شفتوشي معناها في الاعلام، وذا خبر زاده اقوى من سان فالونتان بيدو. رئيس الحكومة نتاعنا نستناو فيه نهار كامل باش يعمل خطاب. normalement رئيس يخرج في الاخبار، والا بعد الاخبار بشوية، بعد الاخبار ما خرجش. تعرف علاش؟ يستنى في الباجي يرقد. يوسف الشاهد عمل الخطاب نتاعو، قصوا على حد الرياضي وعمل الخطاب نتاعو في الحد الرياضي وخرج و normal عادي، والدنيا والجمهور يشجع وعلامات. معلم يا اخي رئيس حكومة ولا مافيولا معلم؟ ها؟ نهار تدور على فازة ذي تلقى انت مثلا الباجي جول ولا الغنوشي avant-centre. ولا وقال لك الزيادات اللي خذاهم الاساتذة نتاع وافقوا لهم عليهم طلعوا hors-jeu، donc الحكومة باش تشكي للفيفا، فهمتيش ولا؟ والزيادات ما فماش. اللي هو بيني وبينك خاطر فهمت معليش، هما بيني وبينكم السياسيين يوليو يتعداو في الحظ الرياضي خير، خاطر يشوتوا برشا donc امورهم باهيه normalement، فهمتيش ولا؟ هما الكوتا نتاعهم طايحة برشا السياسيين. عادي في رمضان تلقى سياسي مثلا متعدي في séquence مسلسل figurant ولا وزير الفلاحة ولا figurant في شورب. انا كلمني الغنوشي قال لي براس امك اعطيني دور الباندي. بربي سامحني يا يوسف الشاهد مع احترامي ليك، تقوم لنا في الليل تخرج لنا ل 11 نتاع الليل تقعد تحكي ساعة ومن بعد تقول نحبكم تخدموا على روحكم، وقتاش باش نقوموا نحن من غد؟ وقتاش باش نخدموا نحن؟ عرفتك الام اللي ترقد في صغارها تقيمك من ساعتين تقول لك رقدت، لا توفيت يا امي. عايش ولدك اقرا على روحك، عندك المكتب وين مش نقرا امي؟ bon يوسف نحبك ديما محفلها يوسف، quand même تصفيق على يوسف. فاصل ثم نعود.